السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. جبنا لكم اليوم هذا الموديل هذا ال beige taupe ودخلنا عليه ال doré. كيف ما كتشوفوا المخدة على هذا الشكل هذا. مخده باللسانات وال galon وال délavé الوسط ودايره كلها بال câblé، والمخده deux faces اللور ديالها كله ورده. اللي بغى يديرها على هذا الشكل واللي بغى يديرها على هذا الشكل. بالنسبة les cale-dos كلهم délavé، جاو عاطين منظر رائع. والطلميطه على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، هذه هي الطلميطه beige taupe وال doré. بالنسبة للثمن كتبقى 1400 درهم، يعني اثمنه مناسبة وفي متناول الجميع. كلشي فرش اللي عنده واللي ما عندوش، واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الرقم اللي كيبقى ظاهر على الشاشة طيلة الفيديو. مرحبا والف مرحبا.